Bonjour mes chers amis. نديرو دابا الشابيتر 4. قلنا بان راه ليفر راه كمل. دابا اون فا هنا راه كاين لو برينتون صافي دير فصل الربيع. هنا لو ناراتور سيدي محمد سا مير غادي يرونديو فيزيت لصاحبتها اللي لاله عايشه. بيان دون لي بروميي جور دو برينتون ma mère et moi nous allons rendre visite à لاله عايشه. Nous étions invités à passer la journée. Quelques jours auparavant, ma mère prépara les gâteaux de semoule fine, des petits pains à l'anis et au sucre, des sellots, farine grillée mélangée de beurre et de diverses épices. هذه هنايا قبل ما تمشي عند صاحبتها وجدات دارت الحلوى ودارت سليلو دارت بزاف ديال كيما كيديروا بكري. كانوا ملي كيبغيو يمشيو لشي بلاصه راه تيوجدوا مزيان، ماشي تيديو بوكي د فلور ولا شي حاجه داكشي مودرن. خاصها تدي كفه وتدي شاري وعامر ولا شواري عامرها حلوى والسكر واتاي. المهم nous emportâmes toutes ces douceurs. داو كلشي داكشي لي بريباراتيه. دونك nous quittâmes la maison le matin. مشاو في الصباح. Driss le teigneux vint nous trouver chez l'ami de ma mère, chargé de son couffin en provisions et d'un poulet de fort bonne apparence. Driss apporta aussi un peu de sucre, un paquet de thé et une brassée de monde. جاب دريس لو تاني راه كنا هو داك البلونطون ولا هو هذاك لابرونتي اللي كاين عند المعلم اللي تيمشي جوج مرات في النهار. تيمشي في الصباح تيدير لا كوميسيون تيشري لاله عيشه شنو بغات، وفي 12 ولا او ميليو د لا جورني كيهز الغدا تيديه المعلم عبد السلام. دابا راه دا ليها لو كوفان صافي دير دا الكوفه عامره عاوتاني لعند هذا لعند العيشه وفيها واحد الدجاجه باردون سمحوا لي. بيان ودا حتى النعناع. لاله عيشه بروتيستا روبروشا à ma mère سي فول ديبونس. هنايا لي فول ديبونس صافي دير قالت لها درتي كاع الحماق ديال الخسران هذا كاع ما كنتي تجيبي هادشي. دونك هنا فول ديبونس سيتين ايبربول. والاولى فاش قالت لنا راه دارت سمول فين دي بوتي بان لانيس. بوتي بان لانيس هو الخبز كيديروه بحال داك النافع وداك. سيتين انيميغاسيون راه مطراسي عندكم تما راه تشوفوها. دونك بيان لاله عيشه habité dans l'impasse de زنقة حجامة. دابا هنا غيدير لنا لا ديسكريبسيون دي دوميسيل دو كي دو لاله عيشه اللي صاحبت مو. بيان دونك هنايا maison rappelée par certains côtés لاله عيشه elle-même. Toutes les deux avaient connu de temps meilleurs. Toutes les deux ont gardé une attitude guindée. Donc une attitude guindée, ça veut dire une attitude qui est affectée. Bien. Là, donc on dit se guinder, le verbe se guinder. دابا نعطيكم هادشي راه غنكتبو لكم. se guinder هي تفخم بحال تعظم وتعالى. ولا تنقولوا اون دي غاندي سون ستيل سا فو دير فخم الاسلوب ديالو. تما اون ديستينكسيون اللي هي ديزييت. ديزييت هي بحال مهمل تهملات. لاله عيشه ce n'est pas une humiliation là. هذه لو سونس دي سا فو دير هي بحال قديمه. الديستينكسيون ديزييت سا فو دير واحد بحال بغاتهم يعني قديمه، واحد الصداقه قديمه بيناتهم وداك. بيان وكما كنقولوا بارفوا دي ان اكسبرسيون ديزييت سا فو دير ان اكسبرسيون اللي هي وهي عباره اللي هي مهجوره. ديزيتود هو لو نون. بيان لاله عيشه اوكوبي دو بيس دو بوتيت ديمونسيون. هنا راه غيدير لنا لا ديسكريبسيون ديال لو دوميسيل ديال لاله عيشه. L'escalier servait surtout à l'entrepose et le pouvoir d'éviter. لاله عيشه il faisait aussi sa cuisine. دارينا تما la grande pièce avec des fenêtres. Donc on a description ديال la maison où habite l'ami de sa mère اللي هي عيشه. بيان تل دونك غنمشيو حنا بلا ما نضيعو وقتنا. دونك غنمشيو هنايا سيت اونصومبل. هذه كلها ديسكريبسيون ديال كيفاش هذاك الحوايج محطوطين واللي ما طلاو باش مفرشين وداك. Donc, des normes coussin, broder un petit point par le cas, enveloppé dans une légère
سوا هي بحال سميتو الحرير ترونسبارونت سا مونسولي سا فيدير تكدس سا مونسولي هنا هي مكدس ماشي فوق شي ها هي ماشي سكو فو دوفي سافوار ماشي الشي الاخر لو ريست غير هاد سكريبتي راه بحال النحت على الحيط تيكتبو ولا ينقشو على الحيط دونك بلا ما نضيعو وقتنا ويكون عندنا الفيديو طويل باش ما يعني تعياش اللي بغيتو تصنتو ليه. Cet ensemble baigné dans une atmosphère des anges. هنا عندنا من cet ensemble baigné حتى des anges راه métaphore. C'est une métaphore. هنايا occuper عندك occuper le mur la place d'honneur راه c'est une métaphore تا هي. وهنا ملي تتشوفو بزاف كيعاود ويدير فيرغيل ويهضر ويدير فيرغيل ويهضر c'est une énumération. هاي راه من هنا من ايتي حتى لهنا حتى البون دونتيف هي بحال مثلثة ومعلقة في الحيط. هادو انيميراسيون. دابا الانيميراسيون راه بدات تتبان لكم الانيميراسيون والميتافور ولا كومباريزون هما اللي تقريبا تيكونوا بزاف. و البيرسونيفيكاسيون والشي الاخر شي شويه ماشي بزاف. بيان هنايا dès notre arrivée لالا عائشة nous servit des gâteaux et du thé à la menthe يعني عاد وصلوا دارت لي ماتاي بالنعناع. donc elle parlait ensuite de ses douleurs de jointure. هنا il parle d'elle-même تتشكي عليها حيت هي صاحبتها وداكشي كتعاود لها اشنو كاين. donc هنا تتشكي عليها donc la semaine son manque d'appétit. donc elle posa 1000 questions. 1000 questions c'est une hyperbole يعني 1000 سؤال كتير. ليبربول هي كتعظم تدير لي مو هيبربوليك سا فودير تعطي تبغي تعظم شي حاجه وتعطيها اكثر منها. à sa mère qui répondait avec complaisance s'attarder sur un détail donc se lancer dans une longue digression mimer une scène هي تبدا تحرك في يدها بحال ملي تنشوفو في لو تياتر راه غتشوفوها هادي في لو تياتر لا بيس تياتر اللي غتقرا ان شاء الله. voisins furent naturellement les faits de la fête. donc ma mère en parlait sans méchanceté mais avec un assez grande liberté de langage. عمو دابا بدات تهضر واحد لا ليبرتي ديكسبرسيون ما غاش اللي غيحبسها بلا قباحه بلا حتى شي حاجه. il comparait le mari de Rahma à un homme. لكن la comparaison de qui la comparaison de qui ديال راجل رحمه رداتو je m'excuse pour le terme حمار. bien manger trop manger de sang. bien celui de Fatma البزيويه بحال الحمار اللي كان واكل بزاف ديال الباي وديال التبان. دونك فاطمه البزيويه ايتان انكيي يعني واحد الفأر اللي فار ولا فاره اللي هي كي تريست. donc mon père qu'il appelait homme تباه تا هو كريتيكاتو الوغ تباه تا هو جبداتو في الهضره مع هادي وهو تيبغي باه بزاف. علاش باه تيبغي بزاف؟ لان تيعجبو حنا غنشوفو علاش. دونك باه قال لنا من هادشي كله باش ما نضيعوش وقتنا عاوتاني من هادشي كامل قال لنا بان باه بارل بو. هادشي اللي تيطيح في الامتحان تيقول لك كيدير المعلم عبد السلام. المعلم عبد السلام بري بوكو اي بارل بو يعني تيصلي بزاف وتيهضر غير شويه. الوغ كو لا مير اجي دو 22 ans باقا صغيره ياك elle parle beaucoup et prie peu. لو كونترير ديالو هو كتهضر بزاف وكتصلي شويه. هو تيصلي بزاف تيهضر شويه. هذا هو لا ديفيرونس كي اكزيست انتر لو بير دي ناراتور اي سا مير. دونك هنا راه قال لنا هنا تاع بري با اسي. elle était certes plus amusante plus gay كانت راشقه ليها وكانت بأنها راه سير من داكشي اللي تقول. ses yeux mobiles reflétaient une âme d'enfant بحال شي دري صغير العينيها تيرول في التيرنا كوم ان انفون اللي باقي صغير. malgré son teint d'ivoire sa bouche généreuse son nez court et bien fait donc il ne se piquait d'aucune coquetterie. مو كانت تعجبو. donc elle s'ingéniait à paraître plus vieille que son âge
à 22 ans. هو لاج دو 22 هنايا خصكم تعقلوا على عندها 22 عام، وهي ملي كتبدا تهضر ودير دوك لي جيست وتتميمي لسان وداكشي وكأنها كتر من لاج. دونك elle se voit plus grande que son âge، تتعطي لاج كبر من داك اللي فيه هي. لاله عايشه نو بارلا à son tour des gens. دابا تهضر لنا لاله عايشه على الناس ديال الناس اللي معاها. دونك كلامي لور مولتيتود ميريت، كل وحده وكيف لي مي بار اوردر دو ميريت، ça veut dire يعني كل وحده شنو كتستحق. دونك une telle modeste et jolie، telle autre propre économe et bonne cuisinière, telle autre pieuse et digne, à l'entendre toute rivaliser de sainteté avec les langues du paradis. Avec les anges des paradis. Les anges هما les messagers de Dieu، هما الملائكة ديال الجنة. Mais elle baissa la voix pour chuchoter à ma mère au creux de l'oreille sa véritable pensée et termina par ces termes. دابا اش دير هي؟ دابا elle sait bien que les voisines épient ses dires، متبع ليها الأحداث ديالها ومتبع داكشي اللي تتقول، تتغوت بالعاني باش تقول لي مرا مزيانات وهذيك راه كطيب مزيان وهذيك مرا مزيانه وهذيك تتصلي هذيك ما عرفتش دير. ولكن تجي حتى لعند لا ميغ دو ناراتور اللي هي لاله زبيده حيت صاحبتها وتتشيشوطي ليها تتهضر ليها في ودنها وتتقول لها داكشي اللي كتفكر فيه. يعني باش هذه راه سي اون كيسيون هي كطيح في هذه تيقول لك كيفاش هذيك علاش كتشيشوطي ليها في ودنها وعلاش كتهضر بزاف كتغوت بزاف كتقول فلانه وفلانه وفلانه وتتقول شي حاجه تتشيشوطي في اللوغي لو ترو دو لوغي زعما في التقبه ديال الودن ديال لا ميغ دو ناراتور اللي هي لا زبيده. elle sait bien que ses voisines épient ses dires، تبع لها الهضره اللي كتقول. هي غادا تطلع شي وحده منهم وغادا تشكرها. دونك دي فوا مونتير دي ريت شوسي طلعوا الاصوات طالعه من ريت شوسي من تحت، sorti de toutes les chambres pour remercier لاله عائشه de ses bonnes paroles. سمعوها هي كانت بالعاني كتهضر بزاف باش تسمع لهم بان راه مزيانات وهذه كتصلي هذه كدير هذه كطيب مزيان وداكشي. دونك اونفان هما elle remercie de ses bonnes paroles, de ses dires ou là des témoins ou bien de ses appréciations ou bien de ses témoignages ou bien ديال البورتري ولا لو جيجمون اللي دارت فيه. ce sont des jugements دارت فيهم، ce sont des jugements اللي هما favorables، des jugements اللي هما amélioratifs، ça veut dire زوينين favorable. Bien, donc les enfants de la maison vinrent جاو كيعرضوا عليه الدراري ديال الدار. هاد الدار اللي فيها هي راه فيها وليدات ماشي بحال هو كان غير بوحدو في ديك الدار ديال لا ميزون دو لا فويان، صافي دار شوافه كان غير هو وكانت زينب بنيه اللي فايته بأون اني وما تيحملهاش هو. هنا جاو تيعرضوا عليه باش يلعبوا واحد اللي غيديروا لا ماريي. هنا باش ما نطولوش كما قلنا الفيديو. دونك نو غرامبام سي لا تيراس، طلعوا لا تيراس اختاروا شكون اللي غتكون لا ماريي شكون اللي غتكون العروسه شكون هادي. مي مالوغوزمون هاد سميتو هاد لو جو ا فيني بار كوا ا فيني بار هنا غنشوفو. دونك هنا شنو قال لنا هنا الرجل avec de vieilles couvertures et des peaux de mouton nous j'aime vite fait d'organiser un salon de réception. بدا هنا تيدير لنا هنا شنو بداو كيديروا لا سال اون سال ou bien le salon de réception، ça veut dire ديال استقبال ديال دوكي هادي اللعب ديال الدراري، استقبال دي زانفيتي من لا ماريي بيجي اللي غيجيو عند لا ماريي. دونك هنا une boîte de conserve rouillée posée sur 3 cailloux joua le rôle de sommar. كل واحد اش يدير d'autres cailloux، الكايو هما الحجر posé sur un disque de papier faisait offre de verre de thé. nous sirotâmes gravement دوغو داك التاي ديالهم ان تي ميتيك. تاي ميتيك هي اسطوري، ميتيك هي اسطوري. مي كومبيان ديليسيو كي زوين مونجام دي غاتو ايماجينير، دي غاتو ايماجينير بداو كياكلوا في الحلوى اللي غير ايماجيني صافي دير غير بار مصنوعه بار ايماجيناسيون. ديستريبي دي كومبليمون ا ليني دي في بداو لي كومبليمون الله يعطيك انت زوين سو سون دي كومبليمون هادو. دونك انسويت nous décidons de jouer à la mariée. شويه بداو غادي ديسيديو باش يجويو à la mariée. à la mariée ça veut dire la mariée
ياك. أنا ماري. بلي بوتي دي في شوازي بور فيغيري لا ماري، باش ديرو ديك لا بلي بوتيت دي الدريه الصغيره، باش ديال الدراري ديال البنيات اللي غادي تكون هي العروسه. ليني سو كونتونتا دي بيرسوناج دو لا نقافه. ليني تما راه شتي راه دوزو اكسون، صافي دير البنت الكبيره فيهم غادا دير لهم نقافه. une de ces femmes expert dans l'organisation de telle cérémonie. النقافه راه هي اللي كتكون كيديروا كلكم كتعرفوا النقافه دابا. Donc elle descendit chercher un bout de foulard, des rouges pour les joues, de longs témoins finement pulvérisés pour noircir les yeux. باش يكحلوا ليها وداكشي يديروا لها المغياج. في انستالي سير ان كوسان، حطوها في الكوسان واحد الكرسي. دون ان فاكارم دو فواحد يويو. فاكارم دو يو ça veut dire un grand bruit ديال الزغاريت et de chants improvisés ou سميتو ou les chants ça veut dire الأغاني. donc هنا la chouafa procédera selon l'usage au maquillage et à l'habillement de la jeune fiancée. Donc la famille a une couverture en guise de robe. دا كي هنا تيديروا لها دوك لا ماريي تيصنعوها. Donc la coiffa, l'orna de papier ajouté simulant grossièrement des bijoux s'éloigna pour admirer son ouvrage. هنا داك التزيين اللي تيديروا للعروسات تيديروا بحالها هما، شي تيورني فيها من شي تيقاد فيها من شي تيزين فيها من شي. Donc l'un des garçons but par un instinct de méchanceté ramassa une poignée de terre et la jeta à la figure de notre mari. شي واحد شد واحد كمشه ديال التراب ولحها على وجه. هنا غادا تنوض لا باطاي، غتنوض واحد الباكار هنايا، لحها على وجه لا ماري. بيان لو درام سو ديشينا. هنا بدات المشكله. دونك la mariée et ses invités se mirent à hurler, à se battre. هنا راه دار لينا une métaphore. شتيها؟ Bien. Je hurlais comme tout le monde. توا بدا كيغوت بحال عباد الله. J'essayais de dégager des bras de la grande fille qui déployait de vains efforts pour me calmer. Donc هنا une femme monta، واحد المرأة طلعت. Une femme monta, distribua des taloches et insulta, traita de démons. C'est le démon moins shayatin. Donc est coupable et me descendit sous le bras comme un paquet pour me remettre à ma mère. Donc je suis encore des reproches injustes من عند مو تاني كيتسنى بان راه من عند مو. سيتين اليغوري هادي راه دايرين هنا اليغوري. Donc ma mère me menaça de ne plus jamais mener nulle part. هنا غنوقفوا هنا لان هذيك ما مير اي سون امي سمير راه طاحت واحد المره طاحت في شي ريجيونال في 2010. طاحت في 2010 وشي اوتر اني دابا نشوفوها ان شاء الله الرحمن الرحيم بحول الله. دونك هنايا راه قلنا من هذا الشيء كامل قلنا بان دارينا ديسكريبسيون دو كوا، دارينا واحد لا ديسكريبسيون ديال لا ميزون وهذه وزنقه الحجامه فين ساكنه، هي فين ساكنه صاحبة مو لاله عيشه. دونك وقال لنا كيفاش استقبلت لاله عيشه مو وعلاش، لان عندهم واحد لاميتي اللي هي قديمه. يعني سو سون دي زامي قدام و تيتصاروا بعضياتهم وداكشي. وقال لنا بان تتعجبو مو وشدوا النميمه في عباد الله في راجل الرحمه وفي باه حتى هو، وهو تيبغي باه il aime beaucoup son père. وقال لنا بان باه prie beaucoup ou parle peu alors que sa mère parle beaucoup et prie peu. ça veut dire prier ça veut dire يصلي، كيصلي بزاف وتيهضر شويه، ومو كتهضر بزاف وكتصلي شويه. يعني باه
تيصلي بزاف وكيهضر غير شي شويه، الوغ كو مو كتهضر بزاف وكتصلي شويه، سي لو كونترير. ودار لنا عاوتاني لا ديسكريبسيون، قال لنا بان عائشه ملي بدات تهضر كتهضر اوت فوا. بوكوا؟ بوغ فلاتي لي فوازين ديالها، باش ما تدوخهم، تتهضر معاهم زوين وداكشي، ولكن كتشي شوطي سافو كتجي حتى الودن ديال مو وتتقول لها داكشي اللي بونسي اللي كتفكر فيها، الافكار ديالها كتقولهم لاله زبيده في الودن ديالها. علاش؟ بوركوا؟ هنا قلنا راه سيت اون كيسيون اللي كتقدر طيح في امتحان. بوركوا؟ باسكو هي elle sait bien que les femmes ou bien les voisines ou bien les habitantes جاراتها elle épie سي دير تيتبعوا ليه هذيك الهضره اللي تتقول. وسمع وقال لنا بان شويه وهو يسمعوا الاصوات طالعه من التحت وكتشكر في لاله عايشه على داكشي اللي تتقول عليهم، داك لان عطات عليهم ان جيجمون اللي هي فافورابل، ان جيجمون اللي هي ميليوغاتيف. قالت هذيك مزيانه، ديك راه بيوز صافي دير كتصلي مزيان، الاخرى كتكويزيني مزيان، كلشي مزيان. وقلنا بان داروا لنا هو جا وعنده دوك الدراري لي زونفون دو لا ميزون فانغ جاو لعندو باش يعرضوا عليه باش يلعب معاهم. فعلا مشاو لعبوا معاهم، وداك اللعب اللي كانوا تيلعبوا باش بداو كيديروا il joue à recevoir des invités à la mariée باش يديروا اورغانيزي واحد الصالون، وداروا داك اتاي اللي هو ميتيك صافي دير اسطوري لاكو مزيان. شويه جا واحد كبير شي شويه هو يشد كمشه ديال التراب لاحه على العينين ديالها، تما نضت لا باكار. الوغ قلنا بان سيدي محمد مشى لديك الدار مع مو pour rendre visite à l'Aïcha. Il a été invité par les enfants de la maison. Pourquoi? Pour jouer avec eux. فعلا il a joué avec eux. Donc هاد لو جو كان لو جو هي لا ماريي، عقلوا عليها، جو هي لا ماريي. وهاد لو جو افيني بار كوا؟ افيني بار اون باغار بار باتاي اي ايغلومون. باتاي اي ايغلومون، صداع والخوت وهادي. وشداتو واحد المراه داتو هزاتو بين اللسان ديالها وداكشي، وداتو عطاتو رونداتو المو، ومو بدورها حتى هي خاصمت عليه عيراتو. بيان هنايا جو فولاس، سمحوا لي جو ميكسكيوز رانا عيان شي شويه. دونك هنا جو فولاس. لا بروشين فوا لا بروشين فيديو غنديرو فيه تاني اكزرسيس كيستيون ريبونس، ونشوفوا لي فيغور دو ستيل، ونشوفوا لي مو ديفيسيل. راه شرحتهم لكم دوك لي مو ديفيسيل اللي كاينين تما. كاينه سو غاندي وكاينه غاندي. دونك غاندي سون ستيل، عطيتكم ان اكزومبل ديال غاندي سون ستيل، صافي دير عظمو فخم الاسلوب. دونك غاندي هي متصنع، تفخم تعاظم هي سو غاندي، كيتعاظم كيتفخم تيتعالى. وشنا ديزيوت بحال مهمل ولا قديم، شتي بغى يقول لنا تما راه شي واحد العلاقه اللي هي قديمه. دونك ليكسبرسيون ديزيوت صافي دير عباره مهجوره. عطيتكم واحد ان اكزومبل ديال ليكسبرسيون ديزيوت. ديزيوتود هو لو نون. دونك ديستينكسيون، ديستينكسيون ديزيوت صافي دير واحد التميز اللي هو قديم، ماشي عاد جديد، ماشي صاحبتها جديده، راه صاحبتها قديمه هي معها ودائما كتيق فيها. وراه قال لنا في الشابيتر 2 الفلاتي فين جبد هو لاله عائشه، جبدها لنا في الشابيتر 2 وعطى عليها. قال لك بان راه بالنسبه ليه هو ما عندوش معها، ولكن مو باللي كتشوفها هذيك المجيء ديالها لا ريفيو بيان لا في ديالها وبيان رونكونتر ديالها فلاتي جوا اللي عند مو كي جوا وفيرتي لي فير ديل. بوركوا؟ باسكو لي شريفه. ايوا تشاركيني على بروشين فيديو ان شاء الله الرحمن الرحيم. اوفر.